السلام عليكم، معكم الراقي والمعالج الشيخ ناصر. جاتنا بشاره. منين انت؟ وش من ولاية اخونا؟ الله يبارك، بني ورتيلان. الله يبارك. عندي la famille توهامي، تعرفوهم؟ حمامي توهامي، ناس بني ورتيلان، تحياتنا. هذا وين تفكرت كانت عندهم طفله هاد العائله. قال لي بشاره، الطفلة هذه شحال ضربت كوما ولا في السبيطار؟ عندها 3 mois. ما خرجتش من السبيطار، paralysée، ما تبوجي ما والو، ميته. ايه، وجات هذا وين تفكرتك، رقيت لها. خوتي، هذا غير enregistrez وه و partagez وه. اللي راهم في السبيطارات روحوا ارقيو، ما نقول لكم روحوا هنايا، روحوا ارقيو. بصح كي تروحوا عند راقي اعرفوا وخلاص، لازم راقي شرعي. اللي قلت لها الشيخ، قلت لها جيت لعندك، قلت لك لا هاي المضرة راهي هنا في السبيطار. قلت لك روح جيبها من السبيطار، قلت لك دوك جيبها، دوك دوك ترقي. طلعناها في الشارع. طلعوها في الشريطه، ايه، ومن بعد؟ ومن بعد النهار اللي جات لهنا لقات مع العائلة تاعهم، الحمد لله، donc ولات 100%. كيفاش برات نهائيا؟ نهائيا، ما فيهاش. هاي تمشي البنات، هاي تمشي تبوجي، الحمد لله. كانت ما تبوجيش. والو والو، 14 و 14 سنة في عمرها مسكينه. مقعده. دوكا خلاص ولات ما paralysée ما والو، تمشي، نعمه. بفضل الله. ربي سبحانه، ربي واذا مرضت فهو يشفيني. يا الرقات، ديروا النيه، ديروا النيه، وكي ترقيو انويو الخير، ما تنويوش زعما دراهم. قال هدايا نبيع له زيت، تحسن الخلطة نخلص عليه مليار. ما تحوسوش عند، خموا هذاك الانسان تصوفيوه، خموا هذاك ال couple ما يطلقوش، ما يتيتموش هذوك الدراري، خموا هذوك ال couple بالقران وبهذيك الرقية بالك يسعاو الدراري، خموا هاد الطفلة تولي تعيش حياتها. مسكينه خرجت من السبيطار 3 mois في l'hôpital، هاي عايشه دوكا la belle vie عادي. حاجة زيادة ثاني، حوسنا عليك باش نعطيو لك الفال هكا، ما لقيناش اسمه. انت رقيت لها وخرجت. انا رحت ورقيت دراهم. وربي ان شاء الله. دراهم الدراهم، انا قلتها لكم وزيد نقولها، وصوروا وبعتوها. انا دراهم نديرهم في الخليج، انا ندير دولار في الخليج، دولار حساب مليار، اقسم بالله. دراهم نديرهم في الخليج. اللي راهو يبزنس ويدير دراهم ولا يقول انا راقي، نعرفك انت راقي، نهضر مع الجزائريين، روح للخليج خويا ودير دراهم، هذوك لاباس بهم، ادي لهم الدراهم. بس حنا في الجزائر ما تشرطوش على الناس، وقيس قيس والسلام عليكم. تحية الجزائر، الحمد لله، ربي يحفظكم، السلام عليكم.